هو ايه اللي حصل في فاروس؟ الحقيقة انا مش طالعة اتكلم في الموضوع علشان الناس بتقول ان هو ترند يعني، واليومين دول اغلب الناس بتتكلم عنه وكده، لانه في الحقيقة هو موضوع ما ينفعش حد يكون بيتكلم عنه لمجرد انه بيتكلم عنه. إيه، يعني بغض النظر عن التفاصيل الكتير اللي ممكن الناس تحكيها والطلبة بيتكلموا عنها دلوقتي، انا بتكلم في الموضوع يمكن عشان انا يعني زي ناس كتير اتأثرت باللي حصل. تاني حاجة ان انا خريجة من خريجات الجامعة، ويمكن عشت فيها الخير والشر يعني. كانت من احلى ايام الجامعة صراحة بالاصدقاء وبالاوقات الحلوة اللي احنا بنعيشها. لكن طبعا كل حد فينا كان عنده مأساويات داخل الجامعة، مش هنتكلم عن ضغط المذاكرة والحاجات دي. لكن المواقف اللي كانت ساعات تمر علينا فنحس ان احنا هو ليه حد بيتعامل معاك كده. وبالذات طبعا كان معروف عن انت داخل بقى جامعة خاصة، جامعة بفلوسك، انت بتتعامل معاملة آدمية، انت احسن بكتير. يعني كانوا شايفيننا كده الجامعات الحكومة، يعني انتوا بتتعاملوا احسن مننا بكتير والكلام ده. والحقيقة ان الواقع مش بيكون كده برضو يعني. هو كل الفكرة انه احنا كنا مثلا يمكن المكان انضف، ده تكييف، لكن المعامله ما كنتش بحس ان احنا زي ما هم متخيلين. فاللي انا بس عايزه اقوله واستحملوني على طول الفيديو، انه الدكتوره اللي بيتكلموا عنها دلوقتي هي كانت أو وقت ما انا كنت لسه طالبه، هي كانت معيده، كانت لسه مش على درجه الدكتوراه يعني. وكانت انسانه كويسه جدا يعني، هي ادتني كذا حاجه وانا مش بدافع عنها على فكره، انا بس بعرفكم ان كل ممكن فتره من الزمن من البني ادم ممكن يتغير، ممكن الضغوط تغيره، ممكن الكرسي يغيره، انا معاكم في كل ده الحقيقه يعني. ولكن لما في مثل كده مش عايزه اقوله يعني، ان هو بيقول لك لما مش عارفه ايه بيقع بيكتر سكاكينه. فده انا مش حابه برضو ان الناس تاخد المثال بتاع الدكتوره دي ويبداوا يشتموا فيها، يبداوا يحط عليها يعني ذكرياتهم السلبيه، لان هي فعلا هي هتاخد جزائها لو هي يعني كانت متسببه في موت زميلتنا الله يرحمها، والدفعه مش هتسكت يعني. وانتوا يمكن الدفعه بي 12 بي 11 هتكون بصراحه اجرأ مننا بكتير. احنا ايام ما كنا في الجامعه كنا بنسكت عشان عايزين الدنيا تعدي، كنا بنسكت عشان ما حصلش حاجه بشعه زي اللي حصل لزميلتنا الله يرحمها، لكن كل واحد فينا كان مر بموقف وحش. معيد كلمه بطريقه متعاليه جدا، حد استقصد حد في امتحان، دكتوره ما كانتش سويه قوي نفسيا كانت بتطلع عقدها علينا، مرينا بكل ده صدقوني. فانا مش عايزه بس الناس اللي هي مش انفولفد في الموضوع تدخل وتهاجم الدكتوره دي عشان وهي مش فاهمه التفاصيل. هي كده كده هتاخد جزائها سواء في الارض او حتى عند ربنا. الحته التانيه انه صدقوني احنا ارجع تاني كلنا مضرورين. انا نفسي من الناس اللي تعرضت لموقفين يمكن انا مش قادره اتخطاهم في حياتي على فكره. من ضمنهم كان موقف ظلم باين كبير جدا في ماده كبيره وقفتني عن ان انا اتخرج مع زمايلي في نفس الشهر. اتخرجت في نفس السنه اوكي، بس كان ظلم يعني، وكان كمان الظلم في قدامك وفي عينك، ما تقدرش تتكلم لان انت لو اتكلمت طيب شوف بقى مين هينجحك، طيب هتشيل الماده، هتشيل الترم، شوف بقى مين هتتخرج امتى. مسكينه في ايدك اللي بتوجعك صدقوني. وما كنتش انا لوحدي يعني، كنت شويه مع دفعتي، لو حد من دفعتي شاف الفيديو ده هيفتكر الكلام اللي انا بقوله. غير طبعا بعض المعيدين اللي كانوا متعاليين علينا، غير الايام امتياز الدنيا بتشد على حاجات ما لهاش لازمه، المشروع التخرج اللي قعدوا يبهدلونا فيه وهو اصلا مش متطبق في كل الجامعات، يعني شويه حاجات حلوه كده يعني. لكن اللي انا بس بقوله انه احنا نتعلم حاجه من الموضوع ده، انه لما توصل، وطبعا الكلام ده لكل زمايلي دفعتي اللي بقوا معيدين دلوقتي وان شاء الله هيبقوا دكاتره يعني درجه الدكتوراه يعني، ما لما تمسك مكان زي ده ما تعملش اللي اتعمل فيه ده يعني. يكون ارحم انت بغيرك، حتى لو غيرك ما كانش راحين بيك
يعني الدكتوره كانت بتقول ان هي اتعرضت اصلا لموقف وحش ايام ما هي كانت في امتياز وطبق عليها كل القوانين واللوائح وهي ما اعترضتش. لا اكيد انت كنت معترضه واكيد كنت حاسه بالذل، بس فكره ان انت ما قدرتيش تتكلمي. بس ليه لما حد غيرك اتحط في الموقف ده تحت ايدك انت دوقتيه من نفس المرار اللي انت دوقتيه؟ فده كان غريب. الواحد بيقول لا، انا لو في وضع ان انا ارحم بني ادم وساعد بني ادم، يعني ده انت ارحم غيرك تترحم من رب العالمين يعني. اما ما اصدق ان انا اخد سلطه وامارس ده على غيري من قبل ما اسهل، بدل ما اسهل ده على الناس، ده منتهى القسوه بصراحه. عشان كده احنا لما اتخرجنا، انا لسه لغايه دلوقتي علاقاتي كويسه جدا بدكاتره ومعيدين كان عندي في الجامعه، وطبعا لو يعني ينفع اذكرهم فعلا بالاسم، لسه بحبهم، لسه على تواصل معاهم، بكلمهم، واتمنى ان احنا نتقابل ولو صدفه نسلم على بعض واحس ان انا قد ايه فخوره ان الشخص ده درس لي في يوم من الايام وكان شخص سوي نفسيا، علمني حاجه وحببني في المجال بتاعي. على عكس تماما ان انا في ناس انا مش عايزه اسمع سيرتهم اصلا، يعني عارفه اللي هو حتى لو شفتهم في الشارع ما اعتقدش ان انا هبقى اتمنى ان انا حتى ابص لهم، من كتر ما كان التعامل كان وحش وكان صعب، وعلى ولا حاجه. ما احنا كلنا بنتخرج وكلنا بنتساوى، وسبحان الله انا اعرف زمايل كتير ليا اشطر بكتير من الدكاتره كانوا بيدونا في الجامعه. خدوا بالكم، هو مش اللي بيتعين في الجامعه ده بالمثابه يكون شاطر على فكره، او ممكن يكون يتعين في الجامعه عشان كان جايب تقدير عالي او حتى معاه واسطه، لكن هو في العادي لما بيجي يشرح هو فاضي، هو فاضي حرفيا. فاخر الكلام يعني ارحموا ترحموا يعني. ف ربنا يرحم زميلتنا وندعي لها وندعي لاهلها ربنا يصبرهم. وطبعا مع انه اللي تسبب في موت وقهر لاهل البنت لازم يتجازى، يعني مهما كان هو ايه ومهما كانت سلطته ايه. بس كده.